لازم تهتم. الناس اللي منحبهم إلهم حق علينا، وحقهم علينا إنه نكشف كيف ماتوا ومين اللي قتلهم. دانيا، حاسس حالي بشبهك كثير. بحس إنه في كثير نقاط مشتركة بيناتنا. أنا عندي هدف وبدي أوصل لهدفي، وما بدي إياك توقف بطريقي. إذا غلطتي رح أوقف بطريقك وامنعي. وأنا رح كفي ورح أوصل لهدفي، ورح زت باسم بالحبس لو شو ما كلفني الموضوع، ولو وقفت بوجهي، ولو بدي أدفع حياتي رح أوصل له، رح كبه بالحبس. دانيا، دانيا، أنا بحبك. أعطيني فرصة إنه أحبك أكثر، وأعطي فرصة لحالك إنه تحبيني، please. بعدني قلت لك إني مغرومة فيك، ما سمعت؟ بلا، بس هيدي قبل ما تشوفي غنوة ويتغير موديلك كله. طول بالك علي إذا بتحبني عن جد، طول بالك علي. كاسك.